اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب للدعوات. اللهم يا من لا ترد سائلة ولا تخيب للعبد وسائلة، يا من أمرك بين الكاف والنون، وإذا أردت أمرا تقول له كن فيكون. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما مولانا رب العالمين. اللهم إنك تعلم وترى وتسمع ما نزل بهذه البلدة وأهلها من الشدة والضيق والبلاء واللأواء والغلاء وسفك الدماء ما لا يرفعه أحد سواك، فيا أكرم الأكرمين، ويا جار المستجيرين، ويا أرحم الراحمين، ويا جابر المكسورين، ويا صريخ المكروبين، ويا مجيب دعاء المضطرين، أنت ربنا ونحن عبيدك، أنت خالقنا ونحن عبيدك، أنت سيدنا ونحن عبيدك، نسألك أن تفرج عنا فرجا قريبا غير بعيد. يا صاحب الفرج، يا صاحب الفرج، يا صاحب الفرج، عجز علم العلماء وعقل العقلاء وحكمة الحكماء وأمر الأمراء ولم يبق لها من دونك كاشفة. اللهم فرجها، اللهم فرجها، اللهم فرجها، نسألك فرجا قريبا غير بعيد، وعاجلا غير آجل، وعاما غير خاص، فرجا تجبر به بخاطر كل أم فقدت ولدها، وبخاطر كل أب فقد ابنه، وبخاطر كل طفل فقد أمه وأباه، وبخاطر كل زوجة فقدت زوجها. يا صريخ المكروبين، يا صريخ المكروبين، يا صريخ المكروبين، حف البلد وأهله بألطافك الخفية. نجنا يا إلهنا والصالحين من العباد من كل بلاء وبلية. من أراد بالبلد خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بالبلد سوءا أو ضرا أو أذى أو هلكة فخذه أخذ عزيز مقتدر جبار منتصر، واجعله عبرة لمن يعتبر. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. يا رب لا نطيق سفك الدماء، يا رب لا نطيق الغلاء، يا رب لا نطيق تسلط الأعداء، لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا تدع لأحد منا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مبتلا إلا رفعت بلاءه، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا جريحا إلا داويته، ولا مصابا إلا آويته، ولا شهيدا إلا تقبلته، ولا مسجونا مظلوما إلا فرجت عنه، ولا حاجة هي لك رضا ولنا بها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا قاضي الحاجات. بسم الله على أنفسنا، بسم الله على أهلينا، بسم الله على أولادنا، بسم الله على آبائنا وأمهاتنا، بسم الله على من أحبنا وأحببناه في الله، بسم الله على من حضر معنا، بسم الله على من غاب عنا، بسم الله على علمائنا، بسم الله على مساجدنا، بسم الله على أوطاننا، بسم الله على أموالنا، بسم الله على كل نعمة أنعم الله بها علينا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء، لا يضر مع اسم الله شيء، لا يضر مع اسم الله شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. تحصنا باسم الله الأعظم، واحتمينا بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ومشايخنا وأرباب الحقوق علينا وللمسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.